السلام عليكم ورحمة الله. كيف وعدتكم غادي نسجل لكم اليوم هذا الكور ديال داكشي اللي شفنا في الحصة اللي فات. أول حاجة كنلاحظوها هنايا هو أنه لو كادر ديالي عنده فورما كاري. غادي نمشي نبدلو الفورما ديالو من فورما فول اتش دي. غادي نمشي رندر سيت اب، وفي وسط رندر سيت اب غادي نقلب على output size، لا سورتي، لا تاي دو سورتي، وغادي نحاول ندير لو راسيو اللي اتفقنا عليه وديال الفول اتش دي هو 1 فاصلة، نتابع باش انني ندير لا فيرغول 1 فاصلة 7 ندير اونتري، غيعطيني لو راسيو ديالي، وغادي من بعد نكليكي على هاد الكادنا باش نلوكي هاد الراسيو ما يبقاش يتبدل. بالنسبه لا ريزوليسيون ديال التيست، دابا بور لانستون عندنا اون ريزوليسيون ديال 640 بيكسل على 360. دو بريفيرونس هنا ندير 800 بيكسل، وغنعرف بانه لا هوتور غادي تبدل باغ ديفو اون فوا ندير اونتري. ولات عندي 800 على 450، سي اون تري بون ريزوليسيون، مزيان. بالنسبه ليا راني بدلت لو كادر. و بور فيغ رابيل كو لو راكورسي شيفت اف هو اللي كنبين به الكادر ديالي ديال لا سورتي ديال لو روندو. اوكي، دابا غادي نمشيو رابيدمون، غادي نصاوبو اول حاجه، غادي نصاوبو الماتيريو ديال لونفيرونمون ديال لاش دي ار اي. غادي نجي ندير جيت ماتيريال، نكليكي على لو بروميير بوطون اللي هو فيه جيت ماتيريال، وبيان سور انا خدام بان موتور دو روندو اللي هو فيري. غادي نمشي وغادي نكليكي على فيري ماتيريال، سد هاد لا فونيتر، وغادي نمشي لا بارتي اللي فيها ديفيوز اللي فيها لا كولور. غادي نجي لهاد ليكون كليكي عليها، وغادي نمشي غادي نحل غادي نمشي نحل فيري في ماب. غادي نمشي لفيري ماب، فيري ماب فيها ستوندار، معنا ما نديرو بها في هاد الحالة هادي خصنا فيري. غادي نمشي في وسط فيري، غادي نقلب على اش دي ار اي، فيري اش دي ار اي، دوبل كليك، راني حليت فيري اش دي ار اي. لا بروميير بروبوزيسيون اللي عندنا هنايا هي، ولا لا بروميير كيستيون هي بيت ماب. اش من اش دي ار اي، اش من فوتو اش دي ار اي اللي غادي نستعملو في لونفيرونمون. باردون نجاوب على التليفون. الو، بونجور. وي مرحبا. وبونجور، مرحبا لاله. Ouais, ouais, très bien. Ouais, je me souviens de vous. Ouais, très bien, très bien. Ok, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Samedi prochain, ouais. Ce samedi, ouais, prochain. Très bien. C'est proche, très proche. Ok. Bah, comme vous voulez, moi, l'endroit de table du marché, Carré Eden, c'est mieux pour moi, c'est prêt. La table du marché du Carré Eden. Carré Eden. Ouais, centre Guilly. Là où il y a le grand mall, Carré Eden, il y a un super restaurant-café qui s'appelle Table du Marché. Ok, quand je passe à côté, je vous envoie la localisation. Ok. Bah, ça serait mieux pour moi de faire un peu tôt le matin, entre 9 h et 10 h du matin. Ok. Bah, 7 h 30, les cafés sont tous fermés ici à Marrakech, comme tu sais. Ils dorment pas tôt, donc ils se réveillent pas tôt. Très bien, très bien.
Bah, on fait 9 heures, si tu veux. Ok, ok. 9 heures à table du marché. Donc, juste une heure quand je sors pour le déjeuner, je vais vous envoyer la localisation GPS. Merci beaucoup. Merci. Merci. Au revoir. Bonne journée. Au revoir. Au revoir. Excusez-moi, je suis de retour. Donc là, كيف قلنا غادي نمشيو نكليكيو على لا فوتو باش نجيبو لاش دي ار ديالنا. بور مون كا جو كخوا كو لاش دي ار ديالي كاينه هنا في البيرو الى عقلت. دونك سميتها فيز بيبول 11. الا ما كايناش هنا غادي نمشي لواحد الارشيف عندي، غادي نمشي لواحد الارشيف نرجع تو دو سويت الارشيف، وغادي ننزل وغادي ندير لا بروميير لتر اللي هي فوالا ها هي فيز بيبول. شي رايت بلوكا نتسناو شويه. دونك بغلا HDRI ديالي فيز بيبول وي فيز بيبول HDRI سكاي دوم 11. دونك جو في بارطاجي هاد HDRI معكم. اوكي دونك غادي ندير اوبن. اوبن هي اوفرير. ها هي دابا جات عندي HDRI. دونك بقات لي دابا لا دوزيام كويستيون ا ريبوندر هي مابين. مابين سي لا فاسون افيك لاكيل هاد HDRI ديالي بغيتها تدير لها المابي لا بروجيكسيون. دونك هنا عندي بار ديفو 3 دي ماكس ستاندار. لا غادي نمشي وغادي ندير سفيريكال حيت نورمالمون الدوم ديالي عنده اون فورم سفيريك. وغادي نجي وغادي نومي هاد الماب ديالي، غادي نموبيها ونسميها اش دي ار اي. مزيان سي بون. دونك بقى ليا دابا ندير اونطري نخلي هاد الماتيريال اديتور محلول وغادي نجي وغنكريي اللايت. دابا غادي نجي هنايا في لا بارتي كرياسيون غادي نجي لايت غادي نستي فيري بيان سور وغادي نجي فيري لايت وغادي نجي كيلكو بار ايسي وغنكليكي بور كريي لا لوميير ديالي. هنا ولا عندي كلشي نوار حيت عندي هنايا لو مود رياليستيك غادي نجيو نبدلو مود شيدد. اوكي دونك غادي نجي دابا توجور في هاد اللايت هي عندي هنايا مكريه غادي نجي نبدل ليها لو تيب اللايت بغيتو يكون دوم. مزيان تري بيان. دونك وغادي نجي نشوف جوست او دوسو هنا اون دوسو غادي نلقى بانه عندي واحد لا فينيتر ولا واحد البلاصه فيها تكستور نون ما كاين حتى شي تكستور. غادي نجي نجليسي هاد فيري اش دي ار اي لهنا وغادي نديرها انستونس. علاش انستونس؟ باش الا جيت موديفيت في بلاصه واحده تموديفيا كلشي. اوكي دونك مزيان. دونك هنا صوبت لاش دي ار ديالي صوبت الماتيريال لاش دي ار وجليسيتو بلاصه انستونس. دونك دابا غادي نجي غادي نعاود ميم اش دي ار غادي نجليسيها فين في لونفيرونمون. دونك غادي نجي غير ندير انفيرونمنت وغادي نهز لا ميم اش دي ار وغادي نجليسيها في بلاصه لا تكستور وغادي ندير ليه انستونس حتى هو. مزيان. دونك جوست اون دوسو عندي اكسبوزر كنترول. تيسولني تيقول لي شكون اللي غيتكلف بالاكسبوزيسيون بالكونترول ديال الاكسبوزيسيون. غنجي نكليكي هنا وغنقول ليه بغيت فيري اكسبوزر كنترول. لو موتور دو روندو هو اللي بغيتو يتكلف ليا بالاكسبوزيسيون. جوست ابري عاوتاني غادي يقول لي شكون عند هاد الفيري اكسبوزر كنترول. غادي نقول ليه فيري كاميرا جوسكا ماتنون. مزيان. باقي عندي ان سول استيوس اللي شنو هو انني بغيت ان لاش دي ار ديالي تبان في لونفيرونمون. دونك هاني ابليكيتها على لونفيرونمون ابليكيتها في الماتيريو ولكن ما كتبانش عندي هنا في لاغيير بلون. دونك باش نبينها في لاغيير بلون غادي نجي لهاد البوتي بلوس وغادي نجي كونفيغور فيو بورت وغادي نجي ونستي هنايا في باكغراوند منو باكغراوند غادي ندير يوز انفيرونمنت باكغراوند utiliser l'arrière-plan de l'environnement. وغادي نجي نكليكي على apply to active view ابليكي على لا في اكتيف. لا في اكتيف هي هذه اللي كنشوفوا فيها هنا. apply to active view. نتسنى واحد شويه على جديري ديالنا بانت. دونك مزيان. دونك هادو هما لي زيتاب اللي شفنا لا ديرنيير فوا. هذا الريزومي ديال لي زيتاب اللي شفنا لا ديرنيير فوا. نتمنى انكم تابليكيوه باش ان شاء الله في هاد لا سيونس ديال اليوم نافونسيو. وشكرا.